Donc, exercice 1. Donc, l'élément, أول حاجة كي تقراو l'exercice, فما des éléments اللي هما les questions, les consignes, معناها باش تبدأ. Donc, مثلا, par exemple, l'élément lithium est dans la première famille et la deuxième période. Donc, هذوما. Donc, لازمني نعرفهم أنا نسطرهم هذا. أول حاجة. أعطاني مع شنو première famille. أنا شنو قصدو بها première famille. nombre d'électrons. Est-ce que ligne وإلا الكولون؟ كولون. الكولون. لين. كولون. صحيتك. يقول لك الفامي يعني كولون. معناها شنو زاده كولون؟ فما كلمة أخرى اللي هي جروب زاده. واضحة؟ الجروب لازمها بالروما اللي هما 1 2 فهمنا؟ سافا؟ واضحة؟ أما بالنسبة للكيستيون هذا، بالنسبة للإكزامبل هذا قال لك بروميير فامي. بي بروميير فامي معناها عندنا شنو هو؟ لي فامي لي زالكينوتيرو وشنو آخر؟ الكولين. les alcalinoterreux. أي. وغازرا. لي غازرا هما الأخرانيين والقبل الأخرانيين هما شكون؟ يزالوا جاي. تري بيان دوكم يتحفظوا الأولاد. الأربعة دوكم يتحفظوا. واضحة؟ مفهومة؟ باهي. بالنسبة للكيستيون قال لك لا دوزيام بيريود et بالنسبة للكلاسيفيكاسيون périodique. Donc, comment s'appelle la famille chimique à laquelle il appartient? Donc, بالنسبة لهوني عندي comment. Donc, الفامي بالنسبة للليثيوم. أول حاجة الليثيوم هو شنو؟ بدها فهم كوريكسيون تو. بالنسبة للليثيوم donc ليثيوم هاكا. ليثيوم هو شنو قال؟ قال لك بروميير فامي أول حاجة. شنو آخر؟ ودوزيام بيريود. دونك دوزيام بيريود شنو قصدو بها دوزيام بيريود؟ يعني دوزيام ليني معناها عندي كا ال. وبروميير فامي معناها الفامي اللي هي لازمها بالكولون بالجروب. دونك عندي 1. دونك هنا نحط 1 قبل انت الكاهي شنو ساتوري. دونك 2. تري بيان. معناها نعرفوا الليثيوم عنده النومبر دو شارج ولا البروتون اللي هما 3. واضحه؟ هاك. دونك كومون سابيل لا فامي شيميك. دونك نسموها شنو اللي الفامي هذه شنو تتسمى؟ شنو يتسميوا الاولاد؟ عاوني شويه عاد اخدموا شوي. الكلا. les alcanas. très bien. donc ça va. donc هذوما اللي تسميهم ميتو الكانا. donc نكتبوها ميتو. واضحه؟ ça va. اي الكانا. donc هذوما يتحفظوا. بالنسبة للكيستيون 2. Quel est le nombre d'électrons sur sa couche électronique externe؟ يعني في الكوش الأخرى. donc أنت عندي الليثيوم اللي هي شنو نعاود نكتبها اللي هي الكونفيغوراسيون. صحيتك اللي هي كونفيغوراسيون. très bien. configuration électronique اللي هي K2L1. donc عندها يعني une seule électron dans le. donc un électron de valence. très bien. واضح. بحاجة أخرى قوس يقول لك structure ويقول لك configuration électronique ويقول لك formule électronique يعني باش تخدم بالكا والال والام اللي هما كيما عملت أنا هوني. يقول لك répartition électronique يعني باش تعمل بالتخوا لينيا. واضحة؟ واضح. ردوا بالكم تاخذوا فيها الحكاية هذه. très bien. بالنسبة للكيستيون 3. Quel ion monoatomique forme facilement un atome de lithium؟ قال لك من اتوم تبدل se transforme لشكون؟ الايون سامبل اللي هو شنو؟ باهي
بالنسبة لهوني قال justifier votre réponse en énonçant la règle de stabilité que vous avez utilisée. Donc انت من اتوم باش تتبدل الايون فما ريجل تتحكم فيها اللي هي شو اسمها الريجل هذيك؟ الراجل دي لوكتي دي دوكتي اي دو دوي. بالنسبة للإكزامبل بتاعنا هي شنو؟ دوي. دوي. برافو صحيتو. دونك انا اتوم كانت ال اي 3 اللي هي عندها الكونفيغوراسيون الكترونيك اللي هي K2 L1 باش نستغنى على هذا دونك باش تولي لنا شنو K2 هكا. دونك ال اي هكا نكتب هنا 3 ما تتمسش البروتون في النوايو ما يتمسش جمله دونك نحط هوني بلوس. بلوس يعني خسرت. بلوس يعني خسرت. واضحه؟ يعني خسرت مع شنو؟ يعني دو تيب كاتيون. de type cation. واضحة؟ كاتيون معناها شنو؟ يعني Li 3 plus 2 tout simplement. واضحة؟ d'après الريجل شنو اسمه الريجل هذا؟ هكا باش نكتب هكا الريداكسيون كيفاش تكتب. واضحة؟ صح. هما دقيقة. Donc pour avoir une plus grande stabilité, واضحة؟ Ça va chimique de l'atome. Pour avoir une plus grande stabilité chimique de l'atome, donc Li tend à saturer sa couche externe اللي هي شكونها A2 électrons اللي هي d'après الرègle شنو اسمها doué. D'accord? D'après la règle de doué. D'accord? Ça va? اللي هي شنو الدوي على خاطر عندها 2 إلكترون خاطر ستابل. هكا ناخذ. واضحة؟ سافا؟ حتى الآن سافا؟ وي. ريجل دي ديو يعني كي يبدا عندها اقل من الكاتر الكترون تولي تاخذ على الديو، كي يبدا عندها اكثر من الكاتر تولي تاخذ اللوكتي. فيه ما بالنسبة كيما الإكزامبل تاعنا احنا تو هذا دونك تخضع للريجل دوي. بالنسبة اللي تبدا أكثر من 5 من 5 علاش؟ عرف نعطيك أستوس باش تعرف. دقيقة فدوى دقيقة بركة شوية بركة. شوف عرف نعمل لكم تو دقيقة بركة. شوف بالنسبة للأتوم يا إما تخسر. شوف الأتوم شوف تخسر 1 إلكترون وإلا 2 إلكترون وإلا 3 إلكترون. تخسر وإلا تربح. راه نحكي على ديا معناها غانيي و ديزولي على الخط و بيردر. داكوغ؟ شفت الاتوم يا اما تخسر الكترون واحد ولا تربح الكترون واحد، يا اما تربح 2 الكترون والا تخسر 2 الكترون والا تربح 3 الكترون والا تخسر 3 الكترون. اكثر من هكا لا. واضح فراس؟ وي وي تري بيان برافو صحيح. فدوى وي فدوى اقرا لي شنو كتبت. Li n'est pas stable. Pour stabiliser sa couche externe, on peut appliquer le règle de Dewey pour donner une ion simple Li+. Très bien, bravo, صحيح. اكتب هكا. واضحة؟ Ça va? Très bien. Question 2. Quel ion monoatomique stable forme l'élément chlore? نعرفوه هذا الكلور سيد هذا يعطينا نومبر دو بروتون اللي هما دي 7. نكتب له انا الكونفيغوراسيون الكترونيك اللي هي K2 خاطر ستابل ال 8 ساتوري قعدت لنا 7. باش تكون ستابل فراس شنو لازمها تتبدل لشكون؟ لي نوتر الكترون تولي موازان. تري بيان دو تيب شنو انيون ولا كاتيون؟
انيون. برافو صحيح. معناها نكتب دي 7 ونحن فما موا باش تولينا K2 L8 M. نبدل الكولور. تري بيان تولينا ساتوري دابخي الريغل لوكتي. دو لوكتي. تري بيان معناها هذايا انيون. واضحة؟ سافا؟ هذا هو. نقولوا نحن شنو نكتب هوني؟ نقول نفس الكلام اللي كتبته هيك. أنا باش نعاودو هذا بكل. هاو هنا باش نعاودو هوني. هاو الكلام هذا كيما أنت كتبت فدوى كيما أنت كتبت. واضحة؟ دونك هنا نبدل لوغ. المشكلة وين الكلام مش واضح راهو يا مدام. بحقه معناها مازال مش واضحة لتو. الله دقيقة هو دقيقة برك. خلينا نكمل هذه ونشوفها. يمكن على خاطر برشا ولا دقيقة برك. كنت أعمل له كوبيي وتبعثوا لنا في مساجات لنا الكل خير. بي واضح. سافا هكا؟ وي مدام. تري بيان. دونك فهمنا الكيستيون 2. بي بالنسبة شنو آخر توا؟ بي troisièmement l'élément magnésium. باهي شنو قال لك؟ قال لك راهي تابعة troisième période. شنو قلنا عليها troisième période؟ يعني الليني. يعني عندها شو؟ عندها K L ou M. Très bien. Conduit facilement à la formation du lion Mg2+. معناها شنو؟ معناها خسرت يا ولادي راهي خسرت 2 إلكترون. يعني خسرت 2 إلكترون ولات شنو؟ ولات K L. يعني شنو؟ يعني هنا K2 وهنا 8. واضحة؟ سافا؟ هذه بالنسبة للإيون. إيون مغنيسيوم. بالنسبة للأتوم أهو الإليمون الأتوم عندها الكا والإل والإم. يعني هنا 2 هنا عندها 8 وجو سي با شنو عندها هوني. واضحة؟ مازلت أنا ما نعرفش. أما أعطاني أنا أندي صغرونة. هو قال لك ليون مغنيسيوم اللي هي K2 L8. شنو قال لك في الكيستيون؟ قال لك دون كيل كولون. كلمة كولون. كولون يعني الجروب. يعني شنو؟ يعني nombre d'électrons de valence. Nombre d'électrons de valence. Se trouve l'élément magnésium. élément magnésium معناه يحكي اتوم. به انا شنو نكتب؟ نكتب K L M. يعني عندي 2 هنا تحت. هنا عندي 8. هنا شنو؟ شنو؟ قال لك الايون قال لك راهي خسرت 2 إلكترون. ايون معناها هي كانت من الاول كانت فما 2. نعاود. شفت الايون هكا الايون الكونفيغوراسيون الكترونيك نتاعها K L كهو باش تكون ساتوري دابخي الريغل شكون؟ لوكتي. لوكتي. تري بيان. عند خاطر فما 8 إلكترون هنا. تري بيان. تري بيان برافو صحيح. Dans quel colonne se trouve l'élément magnésium؟ المغنيسيوم نرجع بالتوالي. قال لك راهي بالاول راهي خسرت 2 إلكترون. يعني خسرت الام. دونك الام اللي هي عندها 2. دونك الكولون هي دوزيام كولون. تري بيان. دوزيام كولون. واضح؟ سافا؟ أي مدام. علاش؟ على خاطر عندها 2 إلكترون بوسيد 2 إلكترون دو فالونس. سافا فاهمينها؟ اي تري بيان. كلكم سافا؟ إلي 16 سافا 16؟ سافا سافا. هيفا سافا هيفا؟ سافا. تري بيان. محمد نور؟ وي سافا مدام. سافا؟ تري بيان. أكد 2 مش عجبتني مش فاهمها. مش عجبتك 2؟ MG2 هذه. باهي تري بيان. نعاود. باهي معناتها نعاودها لكم. شوف في نفس المطاف. شوف المغنيسيوم الايون هذايا تو الايون اي Mg2+. يعني هي خسرت 2 إلكترون. واضحة؟ يعني خسرت 2 إلكترون.
بنحط هنا المغنيسيوم. المغنيسيوم هذا شنو قال لك؟ قال لك راهي تنتمي لشكون؟ تخوازيام ليني اللي هو قال لي البيريود. بيريود يعني هذه يعني بيريود. كي تلقى بيريود يعني ليني. يعني شنو هو ليني؟ يعني عندي ك ال ام. واضحه؟ سافا لحد الان سافا تري بيان. باهي دونك وانا هوني شا بين الكا هاي كا 2 بيان سور، ال عندها 8 بيان سور، انا الام ما نعرفش قداش موجوده. عطاني شنو؟ عطاني انديس قال لي راهي المغنيسيوم باش تولي لك هكا كا ال اللي هي الكا هي 2 هنا وهنا 8. شنو اللي تنحى؟ شنو الاختلاف بين الاولى والثانيه؟ الام ماهيش موجوده. علاش مش موجوده الام؟ على خاطر هو قال لي هوني قال لي راهي خسرت 2 الكترون. دونك انا هوني نورمالمون فما ام نورمالمون. انت هنا الام هذه خسرت سي تنحى تولينا كا 2 ال 8. واضح في راسك؟ واضح. سافا. دونك انت هوني نكتب انا شنو نقول؟ نقول انه هي نكتب هكا الكونفيغوراسيون الكترونيك لازمني تخبط عليه، لازمني نعرف كيفاش نجاوب. واضحه؟ باش ما ينقصليش. شو نكتب؟ نقول انه هي ايون. من الاول عطاني اتوم، عطاني من الاول اتوم هاهي، عطاها لي عطاني انديس اللي هي تخوازيام ليني. عندي كا ال ام. الكا بيان سور ساتوري. علاش؟ خاطر هو تنقل ال والال ما تنقل الام الا ما تكون ال ساتوري عندها 8. دونك الام انا نحب نعرف الام قداش فيها. عندها 1 2 3 جو سي با، يا اما 1 يا اما 2 يا اما 3. خاطر الاتوم ما تخسر ولا تربح الا 1 ولا 2 ولا 3. دونك انا شنو قال لي؟ قال لي راهي المغنيسيوم راهي خسرت 2. دونك افيكتيفمون معناها انا اول حاجه نعرفها، انا نعرف انه الام كانت عندها 2. كانت عندنا هنا 2. دونك 2 معناها شنو؟ معناها انت الاتوم كلها قداش فيها من بروتون؟ 12. 12. يعني هي في الكونفيغوراسيون الكترونيك ناخذوا بالليزيلكترون. علاش؟ على خاطر الاتوم اي الكتريكمون نوتر. دونك نحط هنا 12. واضح؟ سافا؟ واضح. تري بيان. سافا في راسك؟ هاي فهمت. ميرسي مدام. Très bien, bravo. Donc, question 3. Donc, quel est le nom de la famille à laquelle appartient le magnésium? سامحني أنا بالنسبة للكولون كيفاش نخدموا بها نحن. هذه الفامي يعني كولون. يعني كولون يعني جروب. يعني جروب. وهو شنو قلنا عليه؟ قلنا أنه troisième ligne عندها 2 إلكترون. والدوز الكترون هذيك يعني جروب. يعني شنو؟ يعني الفامي هي شنو الفامي؟ يعني les alcalinateurs. les alcalinotéreux. دونك تسمى les alcalinotéreux. بأقل من دقيقة الأولاد يتقص ترجعوا كالعادة. واضحة؟ les alcalinotéreux. واضح توا سافا؟ علاش لي زالكالينوتيرو؟ على خاطر فيها الكوش الاخرانيه فيها 2 الكترون. واضحه؟ سافا؟ سافا الاولاد؟ مدام. تري بيان. نظن كملنا ظهر. باهي ليكزارسيس الاولاني سافا ارتحنا منه. نرجعوا بالليكزارسيس 2. واضحه؟ يتقص تو ونرجعوا ليكزارسيس 2. سافا؟ واضح؟ وي مدام. تري بيان. واضح. مدام سافا. تري بيان. اقل من دقيقه ويتقص. بالنسبة للexercice 2 قال لك on donne un extrait du tableau classificatif.